السلام عليكم. bienvenue dans ma chaîne أم المطبخ. aujourd'hui حبيت نشارك معكم مع فيديو ماضي تاع الفلفل الحميص. على بالكم سي لا بيت نوار تاع توت لي فام. الحميص نحبو ناكلوه مي ما نحبوش نديروه، il est compliqué, il demande beaucoup de temps. donc avec le temps ولا غير j'ai vu beaucoup de méthodes حتى وين وصلت لا ميثود هذه elle est vraiment facile. دونك on a besoin une quantité تاع الحميص. فوالا انا بديت ديجا الحميص هكذا شويه بريسي. الحر الحلو، وحده تاع الثوم، دو طوماط. دونك كيفاش نبدا؟ بديت ديجا قطعت هذا، نوريكم برك البرانسيب. دونك هكذا تغسليه بيان سور مليح، نحيلو الزريعه تاعو. قلت لكم وين تلقاو زريعه نحيوها، سي مونفي بور لا سونتي. نكوبي هكذا برك عشوائيا هكذا. نزيد تاني هذا الحار كيف نحيلو تاني شويه تاع الزريعه اللي راهي هنايا، ونديرو هكذا ديريكت. دونك واش نسحق انايا؟ لو برانسيب سي نسحق هذا الميكسور هذا باش ندير فيه. دونك انايا هذا عنده بلوس دو peut-être 14 ans، يعاوني مليح في الكوزينه ديجا حالته حاله. دونك نبدا ندير هكذا الفلفل نتاعي هكذا، نبدا شويه ندير عليه هكذا خلطه ونبدا نميكسيه. بعد ما نجي ميكسي. دونك انايا جي ميلونجي هنايا الحر والحلو. دونك لو بوت ماشي يولي كوم اون بوماد، شويه برك. هاوليك لا تيكستور نتاعو كيفاش تجي. دونك انايا نكمل كاع الفلفل هذا اللي عندي، وانايا حبيت نطيبو هذه تاع الطيب. قلت لكم نحيو كاع الحوايج الاخرين، سي تري موفي بور لا سونتي. دونك كيفاش ندير؟ نحي هذا، لازم واحد يخمم شويه كي يدير يطيب، ولا ماشي ليسونسيال يطيب ياكلو. ليسونسيال ولا هذيك الحاجه اللي طيبها بقات فيه نزيد عليها. فوالا ندير عليه هكذا دو كويير هكذا تاع زيت الزيتون. نزيد شويه الملح هكذا، نخلي هذا كوتي. مازال جي با تيرميني، نكمل كاع لا كونتيتي هذه اللي عندي. فوالا نميكسيها تاني، ميلونجيها مع هذاك هكذا. نزيد تاني الثوم هذاك نميكسيه، ندير هكذا ونبدا نزيد هذا. دونك فوالا جي ميكسي الفلفل نتاعي، سي بون جي تيرميني. نحيد الميكسور هذا. قلت لكم الميكسور هذا عنده مسكين مده معايا، تعبتو في الكوزينه. اون بليس سي اون تري بون مارك مولينكس. فوالا سورتو المراه اللي تخدم ما عندهاش الوقت، دونك تقدر طيب هذا ديرو فريجيدير بوندون 2 جور يدك. دونك انا هذا هكذا نروح نحطو فوق النار، ومن بعد نوريه لكم كي يطيب بوندون هكذاك ان كارطار. دونك دوكا حبيت نوريكم كيفاش ندير لا طوماط، كيفاش نقشر لا طوماط نتاعي. نوريكم اون استيوس كيفاش ندير. دونك هاوليك لا طوماط تشدوها هكذا، بيان سور تجيبوا هذوك الغوج مليح اللي طيبين، ديروها هكذا، تبعوها كاع هنا باش تجي عليكم سهله. باسكو انايا لا طوماط ما حبيتش نربيها ولا نكرازيها بالميكسور، حبيت تبان. هاولي تبعتها كاع، ندير هكذا. كي يروح الفلفل هذا كي يطيب نكوبيها اون بتيتي، نحطها فوق باش تزيد تطيب.
دونك الفلفل هذاك ما درتلوش ني الماء ني طيب الماء تاعو، درتلو برك شويه تاع الملح باش يخرج الماء اللي راه في الداخل. دونك انا باش ما تشدليش الوقت لا طوماط نقشرها ثاني باش ما يطلعوش القشور هادو في الفوق، ما نحبش هكذاك. هاوليك قشرتها اون 2 مينوت. دونك كيف نديرها هكذا على بالكم كي طيب لا طوماط. هاوليك نحيو بيان سور لو فيغ هذاك، بيان سور الزريعه كما قلت لكم وين لقيتو زريعه نحيوها، سي موفي بور لا سونتي. فوالا نحي هذا تاني، نحي زريعه تاني. فوالا انا نحب الفلفل لا طوماط تبين بان مليح الفوق. انا نزيد لكم وحده. دونك تبعوني باش تشوفوا لو برينسيپ. دونك تبعوها كاع هكذا بالموس ونديريك تقشروها مي ما تقشروهاش. ندير هكذا نحي هذا لو فيغ هذا نحي هذه طيبه مليح غير كيما كي توشيتها برك تحلت. مي مليح الفلفل ديروا هادو اللي طيبين مليح ماشي هادوك شويه ديور، هادو اللي يجيو بنين. دونك انا كيف سي ميم برينسيپ ندير هكذا. فوالا قلت لكم نحيو توجور زريعه هكذا. الفلفل ما يسحقش تطيب مليح لا طوماط تبان لا طوماط. فوالا نحي تاني هذا نحي هذا. انا نكوبيها برك اون دو. فوالا نحي هذا تاني. فوالا سي بون. دونك انايا نروح كي يروح يطيب الفلفل تاعي نزيد لا طوماط هذه بعد نوريكم كيفاش تجي. دونك فوالا هاو بدا يطيب. شوفوا نقصلو هكذا شويه تاع النار اخي ما درتلوش الماء. شوفوا الماء اللي تخرج منه. دونك راه يطيب زيت الزيتون برك. دونك انايا نقصلو النار باش يروح يعقلو. نقصلو النار ندير عليه الغطاء ونخليه يطيب. بعد ما طاب الفلفل نتاعي راح له كاع الماء هذاك. شوفوا خا طيبته غير بزيت الزيتون. دوكا نزيد له لا طوماط هذيك باسكو لا طوماط ما طورش ما با 5 مينوت طيب. ميم الفلفل هذا سي 10 مينوت طاب. دونك نزيد له 10 مينوت ومن بعد نوريه لكم. دونك هاوني كي الفلفل تاعي طاب تري بيان. شوفوا لا تيكستور نتاعو كيفاش جات هذيك وثاني اون بون كونتيتي. دونك ولا حبيتي تخليه هكذا تاكلوه هكذا ولا حبيتو تزيدوا له حاجه تقدروا. انايا حبيت لي دي فوا ناكلو هكذا، دي فوا حبيت نزيد عليه ولاد الجد البيض. دونك انايا نكسر عليه دوكا 2 حبات البيض ونوريهم لكم كيفاش يجي. دونك فوالا خديت 2 حبات تاع البيض 3 بليطو. نحي لا كوكوط نتاعي. قلت لكم كي تروحوا ديروا البيض ما لازمش ديروا البيض هو في النار. دونك هيك نضربهم هكذا شويه برك. ندير عليهم شويه تاع الملح نحرك هكذا لا كوكوط نتاعي نحيها من النار نحرك هكذا شويه. هاوليك ندير عليه هكذا البيض الريحه اللي تجي من الفلفل هذا لو كان تديروه وناري با يعني ريغريتي. ندير عليه هادي ونقص عليه النار هكذا بوندون 5 مينوت. دونك هاوليك في الاخير كيفاش جا الحميص نتاعي. شفتو فو ناري با ريغريتي لو كان تسيو مع الريحه هذيك تاع الثوم. نزيد عليه هكذا شويه تاع زيت الزيتون مع داك البيض
بيان سور اون بو با مانجي الفلفل بلا الكسره. ارومو طاجين مع الجو هذاك اللي درت لكم، الجو تاع تكسونيه نعاوليك. فريمون سي دي روسيت في ميزون، ça m'a pas pris beaucoup de temps، سهلين و سافو فريمون لا بان يسييهم واحد، خاطر قلت لكم لازم واحد ياكل يعرف واش ياكل، ماشي ليسونسيال ياكل باش يشمع. شوفوا لا تكستور تاع الفلفل هذاك، اي بورطون ما قشرتو ما قليتو ما والو، طاب اون ديريكت طاجين، وتاني طاب هذيك تاع الطين. دونك ما عليا نقول لكم الا على بروشين في لا بروشين فيديو ان شاء الله نزيد ندير لكم هكذا دي بلا صحيين. دونك قلت لكم ما كانش اسهل من هذا، سورتو السيدات العاملات باسكو رانا نعانيو كاع الميم بروبليم. دونك ابونيو في لاشين تاعي باش يوصلكم الجديد. ولا عجبتكم لا فيديو ديروا لي ان بتي لايك او موان تشجعوني باش نكمل معكم. او ميم طون جو ريميرسي جي اتان 47 abonnés, ça m'a fait vraiment plaisir parce que c'est une chaîne que j'ai débuté vraiment dans ma cuisine avec mes propres moyens. Mais je voulais faire une cuisine un peu spéciale, une cuisine qui fait diététique. Donc, je vais vous dire à la prochaine vidéo. Merci, au revoir.